تاع الجماهير الشعبية والطلابيه من داخل يعني حركتكم المجيده، حركة 20 فبراير، من داخل كذلك اطارنا العزيز الاتحاد الوطني لطلبه المغرب. نقول يعني هذا اليوم يعني هو يعني اليوم اللي غيتحل فيه الرفيق، لا سواء يعني ابراهيم السعيدي او محمد كسال، كطور اخر من اطوار المحاكمات السوريه. يعني رفيق ابراهيم السعيدي او محمد كسال، هذا النهار هو اليوم يعني 65 يوم من الاضراب المفتوح عن الطعام، 65 يوم ما كاين لا ماكله لا والو. انا بالنسبة لولاد الشعب هادو طلبه عباد الله، هاد النهار 65 يوم ما كياكلوش. شو دايرين هاد الناس هادو؟ علاش؟ واش قال لك انا بغيت نرجع ملك؟ واش قال لك بغيت نرجع وزير؟ واش قال لك اعطيني حقي ونمشي بحالي؟ اعطيني غير حقه ويمشي بحالو. هو واحد عباد الله في تازا، وهاد النهار 104 من الاضراب المفتوح عن الطعام، و104 ماكله ما والو، و25 يناير ولا ماكله لا شراب، ما كياكل ما كيشرب، يوميا كيطيح في اغماءات تامة وكيتهز المستشفى المحلي بلوباجه بتازا، كيمينطو يدو وكيمينطو من رجلو وكيدير له طحال جليكوز والسيروم. واش هذا مغرب جديد يا عباد الله؟ او واش هذا دستور جديد؟ فين هي الحكومة اللي يهضروا لنا عليها؟ فين هي؟ فين هو هذا المغرب الجديد؟ فين هي الديمقراطية؟ ما يضحكوش عليكم اولاد الشعب، ما كاين لا ديمقراطية ولا حرية ولا بن كيران ولا محمد السادس، حتى حاجة ما كاينه. كيكذبوا عليكم وكيوهموكم كيف ما كيقولوا، كيبغيو يبينوا la vie en rose، كلشي مزيان، امور هانيه، الشعب عايش. تفرج الدوزام وتفرج في الرباط كوسيلة من وسائل ديال الاستبنات ديال الجماهير وكلشي مزيان، وهذا راهم غير كيخربوا وكيخربقوا. واش ماشي حقنا عباد الله؟ واش ماشي حقنا عباد الله نعيشوا بحال الانسان؟ ما كنقول بحال الانسان ماشي بحال الحيوان، وفعلا كنعيشوها. ونعطي لولاد الشعب مثال بسيط، ترى الناس اللي واقفين هنا خصهم يعرفوها، وهذا غير مثال بسيط. والحيوانات الاليفة داخل القصر الملكي ديال محمد السادس اللي كتسافر عليه، والحيوانات الاليفة وكيخسروا عليها مليون دولار في الشهر، يعني ما يقارب 100 سنتيم في الشهر على الكلاب وعلى القطوط. انا شخصيا ما كتخسرش عليا مليار سنتيم في الشهر. الا كنت كتخسر عليكم مليار سنتيم في الشهر، شي واحد يقولها لي باش نعرفوا بانك عايش انسان ماشي الحيوان عايش احسن منك. ولاد الشعب كاملين ومليار سنتيم على الحيوان، واو وفين رحنا؟ والشعب كيموت عباد الله، والشعب كيتقتل، الشعب ما لاقي ما ياكل، ما لاقي فين يسكن، ما كيقراش، ما كيخدمش. والكلاب عباد الله كتخسر عليه مليار سنتيم في الشهر. واش ماشي منكر هذا؟ واش ماشي منكر؟ والصباح جاو تجار ديال السوق السلالي في بوجلود، وشوفوا على المغرب كي داير. قال لك اسيدي الملك ديالهم قال لك قال لهم التنمية البشرية الله يرحم الوالدين. غير بالمناسبة الملايير والملايير ديال الدراهم كتخسر على التنمية البشرية، والمغرب مكلاسي 126 دائما 177 دولة، يعني تقريبا هو الثاني. ملايير ديال الدراهم كتخسر، ما كاين لا تنمية بشرية لا والو. قل جاو التجار قال لك خصهم يستافدوا من حقهم، من حقهم هاد التنمية البشرية خصهم يعطيوهم السوق، يعطيوهم براكه فين يبيعوا حوايجهم. الناس دورات هرشاوي الباشا والخيل والخليفة داو الملايين الصحاح. شوف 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 كيف كيستبدلوا الجماهير اللي خداو رشوة. شنو داروا؟ داروا لهم انتقال من فاس داوهم بلاصة واحدة اخرى، وجابوا قايد واحد اخر وباشا جديد، ودمر في ولاد الشعب وقتل في ولاد الشعب. السيد كيقول لك يا عباد الله البارح وادخل عند القايد وفرعوا بالعصا تكرفص عليه، وتكرفص عليه العصا. هذا مغرب جديد، يعني هو الشعب يعني من الاحسن، يعني هو كيعطيكم الواقع كيف ما هو.